बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरिल अनाम मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद अय्युहस सादतुल किराम व सय्यिदातुल करीमात मिनल मुशाहिदीन वल मुशाहिदात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ़ी हाज़िहिल खुतबह الطبية نحن نتحدث إن شاء الله بإذن الله عن الأغذية والاحتماءات التي لا بد من أكلها واستعمالها للمرضى أثناء العلاج. لا شك إن للغذاء والاحتماء دورا هاما، فإن لهما دورا هاما ثنايا علاج الأمراض، فمن الأطباء من لا يهتم بهما اهتماما ملموسا كما ينبغي، فهذا عدم اهتمامهم ومبالاتهم بهما يؤدي إلى خسران فادح لكلا من المرضى والمعالجين. فعلى كل حال نحن نسرد هنا بعض الأحاديث الطبية منوطة بالقوت والغذاء. لا ريب في أن الغذاء قوام وصوان للطاقة الجسمية، على أنه أيضا يزيد الجسم مرضا، فالمريض يغذى بمقدار يصون به طاقته الجسمية. فاتباعا بهذه القاعدة الطبية لا تقتر الأقوات والأغذية في الأمراض المزمنة من كمية يشتهيها المرضى ويتمكنون من هضمها، إلا أنها تقتر في الأمراض الحادة بشرط أن تكون الكمية المقطورة أكثر لطافة وأسرع هضما. وإذا تأزمت الأمراض إلى نهاية قصوى من الحدة فتوقف الأدوية توقيفا تاما. نعم، لا مانع من إعطاء ماء الورد الطبيعي والسكنجبين. ما هو السكنجبين؟ السكنجبين هو دواء مؤلف من الخل والعسل وأمثالهما، ولا يجوز التغذية أبدا قبل نوبة الحميات الفصلية، كما أنها غير مسموحة في الشهيقة إلا بعد نهاية نوبتها. يقال الشهيقة باللغة الإنجليزية whooping cough. وأيضا لا يسمح المريض بالغذاء يوم الأزمة الذي فيه المرض والطبيعة قد تقاوما، بيد أن يكون المريض ضعيفا جدا، فصيانة وإبقاء لقوته البدنية يسمح أيضا يومئذ بالغذاء. والسلام عليكم ورحمة الله.